أنت متهم بجريمة قتل أحد أصدقائك بسبب كيس بطاطا أخذته منه. ما أخذته، هذا معاذ هذاك عم ياخذ بطاطا عم بسرق، مرة هذاك سرق بطاطا لمسته. سرق بطاطا لمين؟ لهذاك الولد مستو وينه؟ شو هن أنواع الدخان اللي بتعرفون؟ بربورو، كرواز أحمر، جن، هو التركيين كمان في كتير بتجي فيهم أخوي، وببيع شاي كمان في منهم أوقات بيطلعوا بغشوهم التراك بيطلعوا هذا مزورين، بروحوا بحاولوا يبيعوهم ما بينباعوا. منهرب هيك شغلات دخان عالتيل، وضرب حادث مع الشيشانيين انصابت اجره كان على عكازة بس صابت هلا شوي يعني نسية. بتهربوا سلاح مخدرات؟ لا هيك شيء لا طاول. بتدخن انت؟ لا بس مرة بالسنتين يمكن ببخلي وحدة بس، مو يعني هذا ببخلي بس بخة نفخ كمان مو سحب يعني.